في حبيبو واش من حيلة يعمل. الله قيلوني واش بغيتو فيا، من غيرو ما يحلالي انا في هاد الدنيا. الحب صعيب والربطة صغبية واللي ولف حبيبو. مرحبا بكم، فيديو جديد مع تايت ماترز. شوف، راه وعدتكم، قلت لكم غنبرعكم فيديوهات وراني كنحاول نوفي بكلامي، واخا صراحة هاد الايام راه عرفتو فيا الوحم وفيا واحد السخفه والعيا وليت كنحس براسي ثقيله. عرفتو راه ما بقيتش كنقدر ندير aucun effort vraiment. الحماله ديال هاد المرة زعما شدوني الاعراض ديالها بكري. déjà تبارك الله راه 4 شهور، يعني راه ما بقى والو ان شاء الله. فكنتمنى ان شاء الله كلشي يدوز بخير وعلى خير. بغيت نسد عيني ونحل ونقرا صافي وليت وساليت ان شاء الله يا ربي. ديو معايا. alors كبيدات، الناس اللي متبعيني في انستغرام، كنت شاركت معكم واحد الحلوة اللي هما سميتهم les trompe-l'œil. كنت كليتهم في دبي، شريتهم في دبي، يعني اللي جبتهم لابو ظبي، و vraiment كانوا بنان بزاف. وديك الساعة ماما قالت لي واو بغيت بحالهم وكذا. المهم دابا فاش جيت لاكادير قلبت عليهم ولقيتهم في واحد البلاصة وشريتهم. ماما راه ما كايناش، donc كنتسناها تجي ان شاء الله. جبتهم ليها، بغيتها تذوقهم لانه انا ذقتهم، انا ذقت هو الاول. تبا فاش جاتني الفكرة ندير، الا درت فيديو مع ماما غادي يكون funny، لانه انا المهم ما نقولش لكم رايي، ولكن حيت ذقتهم داكشي علاش قلت ضروري خصني ندير فيديو باش نشوف ال réaction ديال ماما حتى هي كيفاش غادي تكون. donc خليكم معنا، تبعوا الفيديو حتى الاخر. وطبعا الناس اللي كيتفرجوا في فيديوهات ومازال ما مشاركينش في القناه، شوفوا تبارك الله حنا من 2017 عباد الله وحنا معاكم، مازال ما بغاتش تطلع ل 1 مليون. وحسابات في الانستغرام à chaque fois كنوصل 700 800 كيديو لي الحساب، كنعاود نرجع للصفر. donc sinon خصني نكون وصلت واحد 2 المليون ولا هي القليله، mais الحمد لله. شوفوا انا الارقام كيبقاو غير ارقام كيف ما كان الحال، mais ما كرهناش حتى حنا ان شاء الله يعني نوصلوا المليون، 1 مليون في اليوتيوب، كذلك في انستغرام. وغنخلي لكم حسابي في انستغرام جديد، الناس اللي ما متابعينش في انستغرام دخلوا تابوناو تما، راه كنحط اليوميات ديالي، كنشارك بزاف الحويجات اللي ما كنشاركش bien sûr في اليوتيوب. et voilà، donc keep watching. يلا نشوفوا، نتسناو ماما تجي ان شاء الله، غتجي دابا راه كاينه في الطريق، ونشوفوا ال réaction ديالها. A few moments later. السلام. شكل في الكاميرا. ماما مشات direct لصوفي. عيانة. عرفتي شنو هما هادو؟ شنو هما؟ العجبات تاع امي نسيتيهم. خديت شي في مصنع دبي، جبتيهم ليا. اييه. الله الله سيدي ربي، الفيديو. آه، باش كتذوقيهم ونشوف ال réaction ديالك. نعم، داير الميلاد هنايا حقا. امي عيد الميلاد شتي اش من شهر بعدا فاش مزيوده؟ هي الشهر. حنا في شهر 5، شهر 5. غادي الشهر 5 نيت. حلفي نشوف la carte nationale. صافي تيني تعيد. عيد الميلاد ماني لا عندي لك عيد الميلاد ماما. امي اللي داز ماما عيد الميلاد ديالك. داز. 11 شهر 5. ربي معقول. والله كاع ما احتفلنا به. انا مش كي جالسة الشهر. شحال اليوم؟ 13 14 15 15 اليوم، 15 اليوم، داز ب4 ايام. ايوا صافي. اويلي لا، هادشي ماشي عيد الميلاد. لا لا صافي، غندير لك عيد الميلاد، ندير لك عيد الميلاد ضروري. عيد الميلاد بركه. المهم ماما راه غنديروا لها عيد الميلاد، ضروري خصنا نديروا لك عيد الميلاد. المهم انا راه déjà هذه الثاني تاع حلوه، هذاك الشيء اللي بغيت، اللي شهيتيني فيه، ويلي بيتك كنحلم بهم، بيتك كنحلم بهم. بلاتي. ندوق. المعلقة ديالي ها هي ديالك، OK، هادي راه هي هادي، donc تبداي بهادي هو الاول، صافي. باش غنبدا؟ قولي بعدا سميتهم، شنو سميتهم؟ لا قولي والله الا بغيتي تذوقي خصك تقولي السميه. les trompe-l'œil. trompe-l'œil. les trompe-l'œil. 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 تي trompe-l'œil. اصبر، ها هي جديده. هاك اوه بغات. لا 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 لا، كلي في هادي، شكون غياكل فيها؟ ولا لا، خليني ناكل هذه. والله بليش. المهم غتبدا ماما ال mangue، هادي mangue. Bon. اه اكي عندها فيها. بنتي ما غادي ندوقها، بدات تشتي وا كحنا. عجباتك؟ ولكن هادو اللي كليتي تما كليت وحده بحال التفاحه. لا، mangue هي هادي. ولكن شفتك انا في الفيديو كليتي وحده بحال التفاحه. هزي من هاد الوسط، لا، هزي من هاد الوسط، ما تاكلش الشوكولاته بوحدو. عجباتك؟ ولكن راه السكر هذا هو المشكل. شوف واش عجباتك. مزيانه؟ زوينه. انا فيهم ال dessert والشوكولاته. فيهم ال mangue. شتي واحد الشكل ياك؟ كل وحده في شكل. لا زوينين بارك الله. ما تعجباتك؟ ناكلها كامله. اه ديال oui. الاخير اللي جبتي صافي. هادي راه 50 درهم، قال لك صافي. 50 درهم الوحده؟ اه. ربنا الله. هاك شكون. باش. كمليها كمليها. المهم mangue شحال كتعطيها من على 10؟ 10 على 10. عجباتك؟ عجبتني. يلا دابا شنو بغيتي، pistache ولا هادي؟ ولكن ما غاديش يكونوا بحال هذوك اللي كليتي في دبي، ياك؟ انا دابا كليت، المهم انت تكملي ونقول لك. هادي كاكاويت. كاكاويت. اه عطي. كاكاويت غادي نعطيها. اه. شكرا بعدا كتفكر فيا، الله يعطيك ما حسن في الجنه. كيفاش كاين؟ هذه زوينه. عجباتك؟ لا فيها، ما خصني ندير شي pâtisserie. بصح عجباتك؟ زوينه. ماما دخلت لي الشك، بغيتي نعاود ندوق. لا والله زوينين وين عجبك؟ ما عرفتش انت الذوق ديالك. لا زوينه، mais انا مزرعه اوه تفركي تفركي. ما عرفت، انا جاتني جاتني. انا عجبتني، زوينه. عجباتك؟ انا ما عجبتنيش الصراحه. يستوى زعما ال mangue يا بنيت. اه mangue زعما. ما اختارناش. يلا دابا دوقي هادي. عجباتك؟ متاكده؟ عرفتي انا جاتني فيها الزبده، بحال كناكل، بحال عطيتي الزبده. يلا دابا هادي pistache. Pistache، واش هادشي اشهار ولا؟ اه ولا اشهار، مخلصه وندير لك اشهار. عجباتك؟ بسم الله. بارك بارك. الطعم هادي زوينه. زوينين ويني حلوين. هادي زوينه. هادو اللي كليتي. خايب ولكن المذاق مختلف بزاف. اه هادشي قلت لك. انا صراحه ما عجبونيش في الاول، يمكن انا حيت انا شريتهم من ال pâtisserie وبقيت غادا شحال في الطريق، ديك الكريمه في الداخل دابت شويه، عرفتي وليت بحال كناكل الزبده. انا تقيتهم كاع، داكشي علاش قلتي لا جاب الله ماما داقتهم ما عجبوهاش، ولكن دابا فاش حطيناهم في الثلاجه بردوا شويه. ولي سقتيهم يا بنتي قبل ما نجي انا. لقيتيهم معضوضين. ماما جوعه قصه. يو كي خاصني واحد يا سوق مدينا فلاني غتروح تسمح في تسمحينا هاد الخيرها جيتها فاطمه زرقت ليها نهار اللي غنجي عندك لدبي ما تصابني كاع انا كاينين. انا بقيت كنقلب عليهم، كنقلب كنقلب حتى لقيتهم. قلت لها والو تديني ناكل داكشي اللي شفتك كليتيه في الفيديو، حيت نهار اللي كليتيهم في الفيديو خليتيني كنحلم بهم. داك قلت انا على الله شنو قلت انا، واش هكاك، واش بحال هكا حلوه. سميتهم هاد اليوم؟ Trompe-l'œil. المهم بعدا السلام عليكم حبابنا. سيلا. ايوا تنزل الخير هذا كيدونا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذيك البصيره. تاع عمي. خليفة علي محمد مسكين، غالي محمد كتفرجوا في العيد، الله الا توحشنا مسكين السلطه. ان شاء الله نعاودو ندير لكم شي فيديو مجموعين كاملين. ان شاء الله. يلا كملي دابا السلام. كي دايرين؟ سلام، مع لاباس السلامة. عليكم؟ كلشي بخير؟ واسمحوا لينا، هذا تعبنا والعينين. انا عشت هذا الخير محطوط هنا، قلت على الله شنو واقع. مع ما كنت هنا، كنت عند مول الدار في الدار الاخرى. ايوا جيت، دارت لي فاطمة بزاف المفاجاه، ياك؟ ممكن يعجبوك ولا ما يعجبوك؟ المهم نديرو عاوتاني. يلا قالت عجبوها. اش مخطو عاوتاني بقى الصراحة عطاو لي فابور. عمرو بزاف، لا تهلاو فيك. لازم هادي زوين. المهم هذا الخير زوين، ما عندي ما نقول. المهم انا ديما باش نشجعوا ولاد بلادنا يديروا ما احسن. انا ديما عجبتني. او بالعكس، انا هذه اللي عجبتني. ممكن ما دير بحال كتاكلي بحال عطيتي الزبده. واه. والله عاودي. وانا تقعد لما تدي الزنزانة الصغيرة. 50 درهم. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، 400 ريال. 450 درهم. بالعكس. شفت مازال كرواسة. تعجبني. حلفي. والله. سبحان الله، الاذواق تختلف. انا عجبتني اكثر pistache عاد ال mangue، حيت ديك ال mangue اللي كليت انا تما في دبي ماشي بحال صراحة هكا. ماشي بحال هكا، احسن. ما كتسخيش بها كاع، ما تسخيش بها. علاش شريت منها جوج؟ حيت صراحة كنت بغيت نجيب جوج جوج جوج، ولكن قلت خص حتى ندوق، فهمتي؟ خصنا نتقوب فيهم. وفعلا فاش وقفت وسط الطريق دقتهم وقلت تقولبت، ولكن صراحة كانوا دايبين شوية من لانه مع الحراره. دابا فاش جبتهم للدار وحطيتهم في الفريغو عطا le goût ديالو شويه. ايوا ميك سي ميك. oui، مزيان مزيان، okay. يتعلموا. بعدا اللي كتوحم بعدا راه متوفرين في المغرب، راه كاينين. ماشي بحال. ماما مشات لهاديك. لا، هذه عجبتني انا، سبحان الله العظيم، اللي ما عجبتك. عجبتني كثر. ان شاء الله. نتفوكساو على les vidéos ان شاء الله ونبرعوكم ونردوكم الايام ديال كورونا ان شاء الله. وخصنا نديرو لهم ال prank، ال prank. ايوا خصنا. هما يحكموا. خصنا نديرو انا وياك شي prank في البنات، شي حاجة انا وياك. واه. نشوفوا الفيديو، نشوفوا ان شاء انا الله. ما ديروا شي حاجة ديال الخلعه. تقليد. انا في جميل، اقتلهم. تقليد في الكادو. كاين داك الفيديو. المهم بالمناسبة الاخوان، راه بديت كنرد لكم الفيديوهات القدام، donc الناس اللي توحشوا، لانه بزاف الناس كيقولوا لي عفاك صوفيا ردي لنا الفيديوهات القدام تفرجوا فيهم، لانه كاينين في يوتيوب، كاينين قنوات اللي هازينهم ولكن ال qualité ناقصه بزاف. فبديت كنرد الفيديوهات ديال كورونا، الفيديوهات الاولين. donc à chaque fois كنحل شي حاجه، donc الا توحشتوا هذوك الفيديوهات رجعوا لتحت ديال la chaîne كامل غتلقاوهم ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين. وماما راه كتسنى عيد الميلاد ان شاء الله. صح. ايوا. ربي، ولا ولا داز داز. داز 4 ايام. ايوا صافي، طلع مشي. اوي. طلع مشي ان شاء لا. الله. لا لا، ان شاء الله ضروري ندير لك شي عيد ميلاد، شي cadeau ضروري. صافي، يلا الله يسر لكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و subscribe، وديما ديما Life matters. السلام عليكم. قولي لي راه كاع عجبني هذا الخير. لو كان عندنا ديال المنافق وال pâtisserie يتفرج كيزبد، قال لي وال pâtisserie الشلوح ولا عرب؟ الله ولا اعلم. صح، فين شريتي هادشي؟ شريتو في واحد البلاصه. ماشي هنا في اكادير باي؟ لا، ماشي في البلاصه. ايوا لا. اتصال. ولكن قولي الصراحه، عجبوك ولا ما عجبوك؟ انت انا حيت انت كليتيهم في شكل، كيفاش غانا عجبوني؟ عجبوك. إيه. صافي، donc عجبوك. انت كليتيهم في شكل. ولكن انا قولي بالعين، انا ما عجبونيش. ما عجبونيش. عجبني شي دابا الحلاوة ما كتعجبني. واش بصح دابا، واش عجبوك ولا ما عجبوك؟ اودي خليني سكت واحد الزبله المونغاري. ولا ماندارين. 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 اه. إيه، ماشي مانغارين، مانغارين. عرفتيني كاع بغيت نعرف واش ماندارين ولا لا. ماندارين. مانغارين. مانغالين، ما كاينش مانغالين ماما، ويلي زبدة.